اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وحواننا على الناس. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا. اللهم اغفر لجميع موتانا الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إن هذا المرض جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرفه عمن تشاء،
فاصرفه عنا وعن كل بلاد المسلمين وأهاليهم يا دافع البلاء والوباء يا شافي الأمراض. اللهم ادفع عنا هذا البلاء والوباء. اللهم ادفع عنا هذا الوباء والبلاء. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اذهب البأس رب الناس. اذهب البأس رب الناس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك شفاء لا يغادر سقما. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى ونعوذ بك من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم اعتق رقابنا ورقاب والدينا من النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم حرم وجوهنا على النار. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوة القرآن منا في آناء الليل وآناء النهار. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات والأحياء منهم والأموات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وانصر الجهاد والمجاهدين. اللهم انصر إخواننا أجمعين الذين يقاتلون في سبيلك لتكون كلمة الله هي العليا. اللهم انصرهم واحفظهم. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وفزهم فوزا عظيما. اللهم يسر لهم سبلهم. اللهم يسر لهم طرقهم. اللهم سدد رميهم. اللهم يسر لهم طرقهم. اللهم أنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا. اللهم انصرهم كنصر يوم البدر والأحزاب. اللهم انصرهم نصرا عزيزا وافتح لهم فتحا مبينا وافتح لهم فتحا قريبا. اللهم أيدهم بروح القدس. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. اللهم عليك بالكفار أجمعين. اللهم احصهم عددا واقتلهم بددا ولا تبق منهم أحدا واجعل عليهم سنين كسني يوسف. واجعل عليهم سنين كسني يوسف. اللهم من أرادنا وأراد جهادنا وأراد عساكرنا وأراد مراكزنا وأراد مساجدنا ومدارسنا وأراد أميرنا وعلماءنا ومشايخنا سوءا فاشغله بنفسه. سوءا فاشغله بنفسه ورد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه
عليك بالكفار أجمعين. اللهم شدد شملهم وفرق جمعهم ومزق أجسادهم ويتم أطفالهم ورمل نساءهم. اللهم أنزل عليهم سنين كسني يوسف. اللهم زلزل أقدامهم. اللهم أنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين. أنزل عليهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. ارحم على أحوالنا ولا تنظر سوء أعمالنا. رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. وتوفنا مع الصالحين. وتوفنا مع الشهداء. اللهم إنا نسألك القتل في سبيلك وفي غزوة الهند. اللهم تقبل شهادة شهدائنا. اللهم تقبل شهادة شهدائنا. اللهم تقبل شهادة شهدائنا واجعلنا منهم. اللهم ارزقنا شهادة في سبيلك. اللهم ارزقنا شهادة متقبلا وفي ساعة الجهاد وفي غزوة الهند. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وشفاء من كل داء. اللهم اسقنا غيثا مغيثا هنيئا منيعا نافعا غير ضار عاجلا غير عاجل. اللهم اسق عبادك وبهائمك وانشر رحمتك وأحيي بلدك الميت يا أرحم الراحمين يا غفور رحيم. نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من ضلع الدين وغلبة الرجال. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع
وتوفنا مع الأبرار. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا أرحم الراحمين، يا مجيب السائلين، يا غفور رحيم، ربنا تقبل دعاءنا بحق إخواننا أجمعين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.